هنا على حدود أوكرانيا وروسيا يحشد بوتين أكثر من 100,000 من جنوده مع عدد ضخم من الآليات العسكرية في مشهد لم يره العالم منذ ما يقرب 80 عاما في أوروبا. فحشود موسكو هذه المرة ليست للاستعراض فقط، فلطالما استعرض بوتين جنوده وترسانته العسكرية داخل أسوار موسكو، لكن هذه المرة فطموحه يصل لإشعال حرب في أوروبا. ومن مؤشرات استعداد الجيش الروسي للهجوم ما ذكرته وكالة رويترز أن الروس وضعوا إمدادات الدم والمواد الطبية ضمن الحشود في إشارة للاستعداد الكامل. ومع ذلك وفي زمن تحكمه التكنولوجيا وعالم يراقب من الأقمار الصناعية، تبقى فرضية شن هجوم مفاجئا على أوكرانيا مستحيلة. فهجوم موسكو سيسبقه العديد من الإشارات قبل تحريك أول دبابة روسية. فبين كل التصريحات والتحذيرات والاستعدادات، تبقى حتى اليوم خطة الحرب على أوكرانيا محفوظة في ذهن فلاديمير بوتين، إلا أن الحرب الحديثة تحتم عليه إظهار علامات قبل أسبوعين من الهجوم، وحينها ستدق طبول الحرب متجهة إلى كييف. قبل أسبوعين من الهجوم ستتحرك شاحنات جديدة على الحدود الأوكرانية الروسية، وهذه المرة ليست لنقل الدبابات أو عربات المشاة، بل ستحمل كميات هائلة من وقود الديزل ووقود الطائرات، ومعها كميات أكبر من الذخيرة. فرغم الحشد الهائل من الدبابات وأنظمة الصواريخ، لا تملك موسكو حتى اللحظة أي مخزون من الذخيرة أو الوقود يكفي لإشعال تلك الحرب. الصور التي أظهرت الشاحنات تنقل الدبابات يمكن القول أنها للتباهي بقوة الدب الروسي، أما إذا تحولت تلك الصور إلى شاحنات تنقل الوقود والذخيرة، فذلك يعني أن بوتين انتهى من التباهي ويستعد لإطلاق الرصاصة الأولى. وعلى الجانب الطبي، فالتركيز سيكون على تدشين مستشفيات ميدانية على طول الحدود، وخصوصا قرب غرف العمليات المركزية. روسيا التي تملك أقمارها الصناعية الخاصة والتي بدورها توفر كل الخرائط والتفاصيل اللازمة للجيش الروسي، ستكون امتيازا تضرب به موسكو كييف قبل أسبوعين، حيث ستتعمد التشويش على نظام تحديد المواقع العالمي GPS. فلدى روسيا القدرة الكاملة من خلال أقمارها الصناعية وجيشها الإلكتروني التشويش على النظام أو حتى تغيير بعض الخرائط بشكل ساخر. استهداف ستصطاد عبره موسكو عصفورين بحجر واحد، فأولا ستمنع الأوكران من استخدام النظام، الأمر الذي سيؤدي لحالة من التخبط في حال إخلاء بعض المدن. والأمر الثاني والأهم هو شل حركة التنسيق بين الوحدات العسكرية الأوكرانية لتشكل بذلك حالة من الإحباط العام في البلاد. قبل أسبوع من الهجوم، قوات الحرب الإلكترونية الروسية تفعل كل أنظمتها على الحدود وبالداخل الأوكراني، وذلك لهدفين: الأول هو جمع المعلومات، والثاني هو تشويش الدفاعات الجوية الأوكرانية، إذ ستلجأ روسيا لطائرة الرادار إيلوشين L-20 والتي ستحلق في أول يومين على طول الحدود، ثم ستخترق مع عدد من طائرات الاستطلاع الأخرى العمق الأوكراني لتكشف حجم القوات البرية لكييف، بالإضافة للتشويش على الاتصالات الحكومية والعسكرية. بعد ذلك ستبدأ أجهزة التشويش التابعة للأنظمة الروسية بمحاولة خلق جدار عازل حول أوكرانيا، وذلك بهدف منع أي طائرة من حلفاء كييف للوصول إليها. كما سترتفع وتيرة تحليق طائرات بدون طيار تدريجيا، والتي ستخترق الحدود دون مبالاة، حيث يضع الروس احتمالية تدمير العديد منها، والتي يعتبرونها ثمنا زهيدا مقابل حصولهم على المعلومات اللازمة.
ويرجح خبراء أن روسيا ستدفع بعدد هائل من تلك الطائرات قبل يومين من الهجوم لتكشف بذلك آخر المواقع الأوكرانية على الأرض. ومن السماء إلى أعماق البحار والمحيطات تضع موسكو احتمال دعم الولايات المتحدة والناتو لأوكرانيا على الطاولة، لذلك سيكون عليها الدخول في سيناريو استعراض جديد. فمن المرجح أن تطلق روسيا عدداً ضخماً من الغواصات الهجومية شمال المحيط الأطلسي، وذلك قبل أسبوع من الهجوم، وستعتمد بشكل رئيسي على الغواصات الحاملة لصواريخ كروز. ففي حال بدء واشنطن بشحن المعدات العسكرية إلى أوكرانيا عن طريق البحر، حيث سيكون بمقدور تلك الغواصات إيقاف سفن الشحن. ومع ذلك يبقى خيار الاستهداف غير مرجح لموسكو إلا في حال اعتمدت واشنطن على سفن غير أمريكية للشحن، وذلك لتجنب إشعال حرب مع أمريكا. سيتزامن إطلاق الغواصات مع حجب كافة مواقع التواصل عن المواطنين الروس، حيث اعتبرت تلك المواقع منبعاً كبيراً للمعلومات التي يتم مشاركتها مع العالم الخارجي، حيث يعتقد الروس أن بعض المواطنين الذين سيشاركون بعض تطورات أصدقائهم أو أقربائهم إن كانوا بالغواصات أو ناقلات النفط أو حتى على الجبهات ستتحول إلى معلومات توضح التحركات العسكرية الروسية، كما ستلجأ موسكو عبر ذلك الخيار إلى إخفاء قصص الضحايا الذين سيسقطون خلال المعارك. قبل يوم من الهجوم ستنطلق الحرب الإلكترونية الخاصة بموسكو، إذ ستخترق القوات الروسية الإلكترونية شبكات الكمبيوتر الأوكرانية بالكامل، والتي ستضر بشكل أدق المرافق الحكومية الأوكرانية مثل المؤسسات الحكومية وخدمات الطوارئ. فقد يجد الأوكرانيون حساباتهم المصرفية خارج السيطرة، كما ستتمكن موسكو من قطع الكهرباء أو حتى تعطيل أنظمة المرور والملاحة الجوية. خطوة موسكو تلك هدفها الرئيسي هو ضرب معنويات الشعب الأوكراني الذي سيعتبر حكومته خاسرة قبل انطلاق الحرب. قبل ساعات من الهجوم في العام 2014، وعندما انطلقت الحرب الروسية الأوكرانية، لم تدفع موسكو بكل جيشها لاحتلال منطقة القرم الأوكرانية، بل استخدمت مجموعة من المسلحين الغامضين الذين سميوا فيما بعد بالرجال الخضر الصغار، حيث استولوا حينها بسرعة هائلة على الأهداف الرئيسية. واتضح فيما بعد أنهم من نخبة القوات الخاصة الروسية ذات الرجال قد يلجأ إليهم بوتين من جديد قبل ساعات من الهجوم. فرغم الانتشار الكثيف على الحدود، تعتبر الحدود الأوكرانية الروسية طويلة للغاية، ومن الصعب اختراقها كلها في لحظة واحدة. لكن بالنسبة للقوات الخاصة فالأمر سيكون أسهل بكثير، والذين ستكون مهمتهم السيطرة على مواقع جديدة داخل العمق الأوكراني، والتي سينتقل لها الجيش الروسي على ظهر الدبابات، لتتحول المعركة من خارج الحدود إلى داخلها. وحينها سيكون العالم بالكامل أمام خيار واحد، ألا وهو الحرب. كل تلك المؤشرات قبل أسبوعين من الهجوم، وقبل أيام إذا حدثت ستؤكد أن عجلة الحرب على أوكرانيا قد انطلقت، وأن هجوم الروس لن يوقفه الوساطات والمفاوضات، إذ أنه سيكون بحاجة جيوش جرارة وأسلحة نووية. ويومها يمكن أن يسجل التاريخ انطلاق الحرب العالمية الثالثة.